مش عارف ابدا الفيديو منين، بس هو مش فيديو هتكلم فيه على حاجه غير حاجه بسيطه قوي. الفيديو الاخير اللي انا عملته بتاع سيكو سيكو، انا مش شايف كحسين ان الفيديو فيه اي مشكله خالص. عادي بتكلم عن مشكله انا وانت وانتي بنتكلم فيها. انا قبلك انت وانتي، يعني انا في الموضوع معاكم. انا اتكلمت عن حاجه بتحصل لنا كلنا، السيكو سيكو، افلام السيكو سيكو، عشان بس الناس تبقى فاهمه انا اتكلمت عن ايه. اللي عارفني من زمان من اول فيديو ليا عارف ان انا بعمل الفيديوهات عشان حاجتين: عشان اضحك وعشان اقدم نصيحه. دول اهم حاجتين عندي في الفيديو. لو ما ضحكش يبقى في نصيحه، لو ما فيهوش نصيحه يبقى هيضحك، بس كل ده في حدود ايه؟ الاحترام. انا عمري ما عملت فيديو فيه لفظ فيه ايحاءات. حتى الفيديو ده عن الموضوع ده اللي المفروض اتكلم فيه بكل راحتي وبكل ايحاءاتي ما عملتش فيه ده. ليه ما عملتش فيه ده؟ عشان انا اللي بيتفرج عليا ناس محترمين. انا بيتفرج عليا ابهات وامهات، بيتفرج عليا بنات اكتر منهم ولاد. فلازم قبل ما اعمل اي حاجه افكر فيها كويس قوي هتعجب الناس اللي بتتفرج ولا لا. انتوا عندي اهم حاجه، اهم من اللي انا بعمله. شفتوا بقى انا وصلت لايه؟ اهم من اللي انا بعمله. عشان كده لما باجي اتكلم في موضوع تحبوا اتكلم عن ايه؟ تحبوا ايه اللي بيضايقكم اتكلم عنه؟ ده اللي انا بتكلم عنه. انا اكتر حاجه بتكلم عنها حاجات كنتوا مش حاجتي انا. لو تلاحظوا في الفيديوهات كده اللي انتوا بتطلبوا مني بعمله لك، وبعمله زي ما انت عايز. في ناس تقول لي انت عملته احسن من اللي انا عايزه. اوكي ماشي، دي نقطه. تاني حاجه بقى، لو كان حد كبير قوي من الاعلام اتكلم عن حاجه زي كده وقال لك الموضوع ده وبالتفصيل وبالايحاءات وبكل حاجه، كنا هنسمع له وكنا هنقول في انتقادات وبتاع، بس كنا هنسمع له ونقول الراجل ده شابو، الراجل ده برنس. طب ليه بقى لما يكون حد مننا من وسطينا زي كده او زي اي حد يتكلم في الموضوع ده عامه، ليه ما نسمعلوش؟ ليه من اول ما نسمع ان هو بيتكلم عن حاجه زي كده انت مقزز، انت معفن، انت مقرف، انت ازاي تتكلم في حاجه زي كده؟ انت عايز تضرب بالنار. الناس لما شافت الفيديو ما بصتش لهدف الفيديو ايه. انا الفيديو اتكلمت فيه عن حاجه، هي اهم حاجه اتكلمت فيها. اول حاجه اللي شاف الفيديو هيعرف النقطه اللي انا اتكلمت فيها دي، واللي ما شافش اوعدك ان انا هنزلك الفيديو تاني، بس هنزله لما الناس تفهم انا ايه، انا بتكلم ازاي، انا بتكلم عن ايه. انا قلت حاجه بسيطه جدا في اول الفيديو: يا رب النت ما يقطعش، يا رب النت ما يقطعش عشان نتفرج على الفيلم ده. شفتوا احنا وصلنا لايه؟ بندعي ربنا ان احنا نعمل حاجه زي كده، بدل ما نقول يا رب استرها عليا، يا رب اكرمني، يا رب اهديني. شفتوا احنا وصلنا لايه؟ وصلنا احنا بندعي ربنا ان احنا نعمل حاجه زي زباله زي دي. انا مش هتكلم كتير في الفيديو ده، بس الفيديو بتاعي لسه عندي، لو عايزين انزله هنزله. ناس كتير قوي عايزاه على فكره، بس انا مش هنزله غير لما الفيديو ده الناس تشوف كومنتاته ان في ناس كتير عايزاه. هنزله بعد ما اخد راي الناس اللي بتتابعني، بعد ما اشوف الناس اللي بتحترمني، بعد ما اشوف الناس اللي عايزه تتفرج عليا فعلا. وانا قلت ده ممكن يكون اخر فيديو هنزله.